سلام البنات، نتمنى تكونوا ça va وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. جيتكم اليوم ب nouvelle vidéo، فيديو مختلف على les فيديوهات السابقين. toujours طبخ كوزينه، طبخ كوزينه. راح نغيروا شويه، راح نشوفوا بعض التدابير، بعض الافكار اللي تقدر تفيد النساء ربات البيوت. ومن بين هذه الافكار انه تكون عندنا حصاله او شحيحة في المنزل. Toujours نعرفوا بلي يكون عندنا صرف ولكن نضيعوه. اذا راح نفتح امامكم هذه الحصاله اللي استعملتها من بداية ال confinement ولا الحجر الصحي، عندها مده 5 اشهر فقط، وما فيهاش مبلغ كبير واو اللي راح نقول لكم يقدر يدير لكم حاجة كبيرة والا، ولكن كنت نحط فيه فقط النقود المعدنيه، معناتها 10,000، ما قلت لكم 20، 5000، 1000، 2000، واش عندك في الدار تقدري تحطيه. هي c'est vrai que ما راحش تجملي مبلغ كبير، ولكن راح يكون عندك مبلغ تطميه، ça va، لاباس بيه، تقدري تستغليه ولا تقدري تستخدميه في اي شيء تحتاجيه في المنزل، ولا تشريه un jeu لولدك ولا بنتك، ولا تشري حاجة la cuisine. المهم حاجة تستفادي منها، حاجة مفيده، ما نضيعوش فيها صرف تاعنا باطل، و même temps نستغلوها ونتعلموا طريقه الحفاظ او الاستغلال طبعا، و même temps راح تعلموا ولادكم كيفاه يحافظوا كذلك على كي يكون عندهم صرف بزاف، والا ما يبقاوش يشريو غير حلوى حلوى et tout. هذا مكان، ما عليكم غير تشوفوا الفيديو للاخير. ولاول مرة تشوف القناة ما عليها غير تفعل الجرس وتشترك ليصلها كل جديد، واللي مشتركة ما عليها غير تفرحنا ب les j'aime و les commentaires. انا لهنا حبيت نوري لكم فتح الحصاله كامل كامل ب les étapes تاعها. ما فتحتهاش à l'avance ووريت لكم، non، راح نفتحها قدامكم، راح نوري لكم tout واش فيها وكل شيء باش نستفادوا و même temps نتعلموا الادخار والا التوفير، لانه في بعض الحالات ولا في بعض الاحيان راح نكونوا محتاجين، كما يقولوا في المثل مول التاج ويحتاج. Alors là ما عليكم غير تشوفوا الفيديو للاخير، وكما قلت لكم تفرحوني ب les j'aime، les commentaires، وهكذا تكبر العائلة ونستفادوا من بعضنا البعض.